أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سبحان الله إنا عرضنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال فأبين أن يحملنها سبحان الله وأشفقنا منها وحملها الإنسان سبحان الله إنا عرضنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال فأبين أن يحملنها سبحان الله وأشفقنا منها وحملها الإنسان وأشفقنا منها وحملها الإنسان إنه كان ظلوما جهولا ليعذب الله المنافقين والمنافقات والمشركين والمشركات ليعذب الله المنافقين والمنافقات والمشركين والمشركات سبحان الله ليعذب الله المنافقين والمنافقات سبحان الله والمشركين والمشركات ويتوب الله على المؤمنين والمؤمنات ويتوب الله على
صدق الله